اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها، وارزقنا من فيض كرمك سعادة لا تنقطع، واشرح صدورنا ويسر أمورنا. اللهم صبحنا صباحا تنشرح فيه الصدور، وتقبل فيه التوبة، وتتسع فيه الأرزاق، يا خير من سئل وأكرم من أعطى، يا حي يا قيوم يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا رب المسلمين. إلهي جل جلالك في ملكك، وتباركت أسماؤك في عرشك، لا حول ولا قوة إلا بك ربي، لا حول ولا قوة إلا بك ربي.